السلام عليكم ورحمة الله. في هذه الحصة سنقوم بدراسة دورة النمو عند الحيوانات أو le cycle de vie chez les animaux pour la deuxième année collégiale parcours international. Bac international, option français. Donc, lorsqu'on parle de cycle de développement ou bien cycle de vie ملي كنقولوا دورة النمو عندنا نوعين ديال دورات النمو. عندنا النوع الأول هو le petit ressemble à ses parents. Donc ressemble à ses parents. إذا هنا الصغير يشبه الأبوين، وهو الحال بالنسبة للدجاجة مثلا. ملي كناخدو كتاكيت جديدة فهي تشبه الدجاج البالغ، تتعرض فقط للنمو. هنا كنتكلموا على un développement direct. Donc développement direct. développement direct أو لا نمو مباشر. في بعض الحالات مثلا الحالة ديال الأخسة قنفذ البحر أو الضفدعة، هنا لو بوتي إذن الصغير ne ressemble pas donc ne ressemble pas à ses parents. إذن هنا الصغير لا يشبه أبويه. مثلا عند الضفدعة كما غادي نشوفو اللي غادي نحصلوا عليه بعد التوالد لا يشبه الضفدعة، سيتعرض لمجموعة من التحولات. نفس الشيء بالنسبة لقنفذ البحر. هنا كنتكلموا على نمو غير مباشر développement indirect. développement indirect أو لا نمو غير مباشر. غادي نبداو بالنوع الأول اللي هو لو ديفلوبمون ديريكت، وغادي نشوفوا دورة النمو عند الدجاجة ودورة النمو عند البقرة. إذا عندنا هاد الوثيقتين هادي لو دوكومون 3 et le document 4. On va commencer par la poule. Pour qu'il y ait reproduction chez la poule، باش يكون عندي توالد عند الدجاجة خصني ديك بالغ. إذا هنا مال. إذا لو مال كما قلنا في الفيديو السابق كنرمزو ليه بهذا الرمز. إذا هنا مال أو لا ذكر، والرمز ديال الأنثى هو هذا الرمز هنا فميل. إذا ذكر بالغ يعني مال أدولت، مال أدولت أو لا لو كوك. ثم عندي أيضا دجاجة بالغة يعني أنثى بالغة أدولت أو لا اون بول. شنو غادي يوقع ما بين الدجاجة والديك لا بول اي لو كوك؟ غادي يوقع تزاوج أو لا باللغة الفرنسية أكوبلومون. إذا أكوبلومون. شاهدوا الصورة ديال l'acouplement عند الدجاجة. Donc c'est le coq qui monte sur la poule et il y a le contact entre les deux et le coq il va verser les spermatozoïdes chez la poule. إذا la poule ستنتج des ovules أو لا بويضات، و le coq غادي ينتج des spermatozoïdes. وهنا غادي توقع العملية ديال الإخصاب لا فيكونداسيون، وراه شفناها في الفيديو الثالث. فيكونداسيون من بعد لا فيكونداسيون غادي نحصل على النوف بيضة. هاد البيضة هادي تكون داخل بيضة. إذا إلا خدينا البيضة ديال الدجاجة اللي كناكلو كيكونوا فيها الداخل مدخرات غذائية سي لو جون اي لو بلون، الابيض والاصفر ديال البيضة. وهنا غادي تكون عندي هاد البيضة هادي اللي كتنتج على الاخصاب عند الدجاجة. اذا هاد لوف هادي غادي تعطيني ان امبريون او لا جنين.
l'embryon ينمو داخل البيضة ويستهلك جميع المواد الغذائية اللي كاينين هنا، يعني لو جون اي لو بلون. من بعد واحد المرحلة ديال الحضانة اللي كتراوح ما بين 3 الأسابيع حتى ل4، إذا في المتوسط 22 يوم. غادي تجي واحد العملية أخرى اللي هي ليكلوزيون. ليكلوزيون أولا عملية تفقيس البيض. وهاد ليكلوزيون يعني من هاد البيضة هادي غادي يخرج كائن جديد اللي كيتسمى لو بوسان أولا الكتكوت. هاد لو بوسان غادي يتعرض للنمو، دونك ديفلوبمون ديريكت. ديفلوبمون ديريكت. إذن هاد لو بوسان سينمو، il va subir un développement direct pour donner soit un coq, c'est-à-dire un mâle, ou bien une poule, c'est-à-dire une femelle. Et il y a un cycle qu'on appelle le cycle de vie, ou là le cycle de développement. Donc cycle de développement chez la poule. Très bien. D'abord, on va voir le cycle de développement chez la vache. Le cycle de développement chez la vache, c'est la même chose. غير هو الفرق هو هنا باش نديروا عليها إشارة هنا l'accouplement من بعد la fécondation il est interne. interne يعني إخصاب داخلي. إخصاب كيوقع داخل الدجاجة، داخل رحم الدجاجة. ولكن النمو ديال لومبغيون يتم داخل بيضة، أنوف. عند البقرة النمو ديال لومبغيون سيكون داخل الرحم ديال البقرة، وما غاديش تكون عندي إكلوزيون وإنما غادي تكون ولادة. إذا خصني دائما ذكر بالغ اللي هو هنا في هذه الحالة هذه لو بوف أولا الثور، أنثى بالغة اللي هي لافاش. غادي يوقع ما بيناتهم إخصاب، عفوا أكوبلومون يعني تزاوج. أكوبلومون، شاهدوا الصورة ديال لاكوبلومون عند البقرة والثور. من بعد لاكوبلومون غادي يكون الالتقاء ديال لي زوفول، البويضة ديال البقرة، اي لو سبرماتوزويد ديال الذكر. يعني هنا غادي توقع اون فيكونداسيون. اون فيكونداسيون انترن. انترن يعني كتوقع لداخل في رحم البقرة. هاد لا فيكونداسيون انترن غادي تعطيني بيضة، انوف. ثم هاد البيضة هادي ستتطور وغادي تعطيني امبريون. ثم هاد لومبريون غادي يتعرض لي ماشي ليكلوزيون وانما لا نيسونس. لا نيسونس يعني ولادة باش يعطيني عجل صغير اللي كيتسمى لوفو. ثم هاد لوفو تا هو غادي يتعرض ان ديفلوبمون ديريكت، يعني نمو مباشر باش يعطيني اما ثور اللي هو الذكر او بقرة اللي هي الانثى. اذا هادشي اللي كاين بالنسبه لو ديفلوبمون ديريكت. كنقولوا ديفلوبمون ديريكت حيث لو بوسا مثلا كيتعرض فقط للنمو، ما كيتعرضش لاي تحول. الا خدينا مثلا النظام الغذائي ديال لو بوسا، لو ريجيم اليمونتير، دونك ريجيم alimentaire, c'est le même régime alimentaire chez le poussin et chez la poule. إذا لو بوسان كياكل الحبوب، البقرة حتى هي كتاكل، عفوا الدجاجة والديك تا هما كياكلوا الحبوب. le même système de respiration. respiration يعني التنفس. لو بوسان يتنفس في الهواء، الدجاجة والديك تتنفس في الهواء. le même milieu de vie. milieu de vie. Le poussin vit dans l'air. La coque et la poule aussi vivent dans l'air. هادشي علاش كنقولوا ان ديفلوبمون ديريكت. نفس الشيء بالنسبه للبقره والثور والعجل. الا خدينا العجل مقارنه بالبالغين، الى لو ميم ريجيم اليمونتير، c'est-à-dire ريجيم herbivore، كلهم يتناولون العشب.
la même respiration التنفس في الهواء le même milieu de vie وسط بري في الهواء بجوج بهم هادشي غادي يبان لينا ملي غادي نشوفوا الدورة ديال النمو ديال l'oursin قنفذ البحر et la grenouille في الفيديو الموالي. Merci.